يا الله قديش باردة بترد الروح. هذه الكيكة يمكن أكتر إشي ممكن تطبخه يعطيك شعور بأنه أنت فنان طبخ، معلم في الطبخ. بكل بساطة بدي أعمل كيكة بسيطة سهلة جدا. أول إشي كوب من الحليب الدافي بحطه في الميكرويف دقيقة واحدة، بحط عليه شوية زعفران، بحركه شوية وبحطه على جنب عشان ياخد لون وطعم. ممكن واحد يحكي لي ما عنديش زعفران أو الزعفران غالي، ما في مشكلة، بحط لون الزعفران. بعدين في معون غويط بنزل كاسة سكر مع 3 بيضات او 4 اذا البيضات صغار، بدي 3 كبار او 4 صغار، بخلطهم منيح بالويسك. بعدين بنزل عليهم نص كوب زيت وملعقة صغيرة او كبيرة فانيلا وبحركهم منيح 100%. بعدين بجيب كوب الحليب اللي حطيت فيه الزعفران، هيك بصير اخذ طعم ولون، بضيفه وبحرك. بعدين بدي كوب مليان من الطحين وملعقة صغيرة بيكنج باودر. طبعا انا هنا جدير بالذكر انه انا اتخربطت وحطيت ملعقة كبيرة ونفشت زيادة عن لزوم الكيكة وخربت، فرحت عملتها مرة ثانية وحطيت ملعقة صغيرة بيكنج باودر بدل ملعقة كبيرة. انا اصلا ما بحبش اعمل حلويات فنازل كل المعلومات تبعتها، بس هذه الكيكة استثناء جبار. فمع كوب الطحين بحط ملعقة صغيرة بيكنج باودر ورشة ملح صغيرة. دائما في الحلويات بدنا رشة ملح صغيرة، وخصوصا الحلويات اللي فيها طحين. وبعد ما احط الطحين والمكونات الجافة بحركه منيح 100% 3-4 دقائق. بضل اعمل ويسك او اذا عندي خلاط بعمل بالخلاط 5 دقائق، بصير خليط الكيكة جاهزة 100%. بعدين في صينية الكيك أي صينية بدكم إياها، ولكن إذا كانت ألومنيوم أو قزاز بحط نقطة زيت وطحين عشان ما تلزق، وإذا كانت تيفال زي هيك بحط على طول زي ما هي. بعدين بحطها بالفرن على حرارة من تحت بس مش من فوق، بس من تحت 180 لمدة من 35 إلى 50. وقتش بشوفها نفخت منيح وأخذت لون من فوق هيك بصير 90%. إذا بدي أتأكد تأكد أخير بجيب عودة خشب وبغطها جوا، بطلعها إذا كان فيها بلل لسه بدها، إذا طلعت ناشفة نظيفة بتكون جاهزة، وبخليها تبرد 10 دقائق. وبعدين بكون حضرت أصلا وهي بالفرن أنا كنت شغال بحضر الخليط اللي بدنا نحطه عليها. شوفوا عليها في أكثر من طريقة، ولكن بعطيكم الطريقة الأطيب لأنه أنا بالنسبة لي بركز دائما على الطعم اللذيذ. في طنجرة بحط تقريبا كوبين حليب كامل الدسم. شوفوا من كتر ما هو دسم الزبدة طالعة فيه، أكلتها بالملعقة يا سلام ما أزكاها. وبدي علبتين يعني تقريبا قد الحليب الفريش، بدي حليب مبخر لا مكثف ولا محلى، بس مبخر لأنه بيعطيني طعم لذيذ. بحط ملعقتين سكر كبار، هيك مش كتير السكر على فكرة، في ناس بحطوا 4 و5، أنا بس بدي أحط 2. وبعدين بحط عليها شوية زعفران كمان عشان تعطيني طعم ولون، وعشان الطعم هنا يطلع معي ممتاز 100% بضيف 4 حبات هيل فقط، بفتحهم على السريع زي هيك وبنزلهم وبحركها شوية وباخدها على النار وببدأ أقلب فيها شوية شوية. أول ما يغلي بطفي النار. أول ما أطفي النار وحطه على جنب، إذا بدي هذا اختياري بحط علبة قشطة، علبة مسكربوني، جبنة كريمية، اللي بدكم إياه عشان نعمل قوامها شوية كريمي كثيف. بحركها منيح بالويسك. إذا بدي بجيب المصفاية وبنزلها فيها عشان إذا في كتل تطلع شكلها ناعم ولذيذ. بخليها تبرد 100%. إذا بدي بحطها في صينية كبيرة، بحطها على المروحة، عندي هنا فلتر هواء، أو بتحطوها بالثلاجة قبل ما تطلع الكيك. بعد 10 دقائق لما ترتاح الكيكة بجيب عود خشب وبنخزها زي هيك، بخزقها 20 30 50 70 خزق وبسقيها. بحط تقريبا 3/4 الكمية، بضل أسقي فيها لغاية ما تشرب على الآخر. بعدين بغطيها بالبلاستيك وبحطها في الثلاجة ساعة 5 ساعات. وباقي الخليط الأصفر اللي حطيناه على جنب هذا خلوه بيلزم. وهلقيت إيش؟ حان وقت الهندسة. بجيب إشي قزاز زي هيك وكريمة خفق عشان نهندسها. إذا بدي على فكرة بعمل الكيكة كب كيك بيطلع شكلها حلو. هيك صارت جاهزة. هجد بجيب كيس كريمة وبدي هذا الاشي بدله زي هيك، وباخد الكريمة. ممتاز، يا سلام على هالمنظر. المرة الجاية بدي اعملها بصينية التشيز كيك، وبنيجي هيك وبنقلبها 100%. هلقيت ممكن اجيب الكريمة وادهنها زي هيك واعمل طبقة، بس انا بحب يعني طالما عاملين بنظبط الشكل. 1 2 3 4 5 زي هيك. حلو شغل الهندسة هذا، ولا في أحلى من هيك شغل. هذا هو الشغل الصح حبايبنا اللزم. إذا بدي بجيب السائل هذا بضيف شوية نقط بسيطة، وإذا معايا فلوس أو نزل الراتب بجيب كمان زعفران وبزين من فوق بس على سبيل الشكل. في ناس ممكن ما يعجبهم هذا اللون الغامق اللي على الطرف، ممكن أقصه بالسكينة وببين اللون الأصفر الحلو. يا دوب القطع الحجم هذا بتكفيش. يا سلام. بعطيها الصوص على جنب. لو في مناطق لسه مش واصلها الصوص هيك بيوصلها. وهلقيت بنقول بسم الله
والله يستر. هي اصلا اوريدي غرقانه، بغرقها بزياده. بسم الله. يا الهي، المنيح اني ما كترت السكر لانه طعمه جاي متوازن. الله. يا سلام. يا الله قديش باردة، بترد الروح. بغمس بزيادة. أنا غيران من الكيكة إنها بتسبح في هذا الصوص، يعني أنا متخيل شعورها قديش مبسوطة هلقيته وهي بتسبح فيه زي هيك، كأني أكلت كتير. وراح أوزع هدول حبايبنا اللزم.